تاديبي من الكارس شوف دي شلي Bayan. واي Gel. ما كنت وقت له كتير Kan mana tu fikir kan mana tu. Kan tuan dia kalau Arab kan dia. بايجان فكر جن بنا Siapa tu share tu. welcome Baba stop रुको जी रुको تاركور بزاد تشبيه شو تاركور خطرناك تشبيه. كل نيدي بوس بورا يعرفون لا مريض بس بورا هول نيدي بشو روحوا له فارتي روحوا له فارتي بس چوب کنی فاطمه بس بس کومنی بس چوب کنی Eh,